আল খুতবাতুল উলা লিশাহরি রবিউসানি। রবিউসানি মাস প্রথম খুতবা। আহলুস সুন্নাহ ওয়াল জামাতের আকায়েদ। আলহামদুলিল্লাহি নাহমাদুহু ওয়া নাস্তাঈনুহু ওয়া নাস্তাগফিরুহু ওয়া নাস্তাহদিহি ওয়া নু'মিনু বিহি ওয়া নাতাওয়াক্কালু আলাইহি ওয়া নাশকুরুহু ওয়া লা নাকফুরু ওয়া নাউযু বিল্লাহি মিন শুরুরি আনফুসিনা ওয়া মিন সাইয়্যাতি আ'মালিনা। من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ونشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله ونشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن في حال من الأحوال إلا وأنتم مسلمون كاملون. أبين لكم اليوم إن شاء الله تعالى عقائد أهل السنة والجماعة متمسكا بدلائل الشرع المتين. اعلموا أن ترجمة عقائد أهل الحق مذكورة في كلمة الشهادة التي هي إحدى مباني الإسلام. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. رواه الشيخان. فمعنى الكلمة الأولى أن الله سبحانه وتعالى هو الواحد الأحد القديم المبدع للعالم المتصف بجميع صفات الكمال منزه عن جميع صفات النقصان. لا يخرج من علمه وقدرته شيء في العالم وهو اللطيف الخبير الرحمن الرحيم على خلقه القاهر فوق عباده السابق ورحمته على غضبه وهو العزيز الغفار الحكيم في صنعه ليس كمثله شيء لا يتمكن في مكان ولا يجري عليه الزمان نور السماوات والأرض الكاتب للمقادير الرزاق للخلق المحيي المميت العليم البصير الحي القيوم ذو القوة المتين له الأسماء الحسنى وله المثل الأعلى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو الغني الحميد. ومعنى الكلمة الثانية أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين صادق أمين في جميع ما جاء به من أخبار الغيب وأحكام الشريع المتين. وأن القرآن كلام الله غير مخلوق كل من الكتب السماوية والملائكة حق والمعراج حق وكرامات الأولياء حق والصحابة كلهم عدول وأفضلهم الخلفاء الأربعة على ترتيب الخلافة وسؤال القبر وما جاء فيه حق والبعث والوزن والكتاب والحساب والحوض والصراط والشفاعة ورؤية الله تعالى في الجنة كل ذلك حق والجنة والنار حق وهما باقيان لا تفنيان ولا يفني أهلهما. اللهم احفظ من وسوسة الشيطان ونقي قلوبنا عن فساد العقائد ورذالة الأخلاق وطهر ببواطننا من الأدناس والأرجاس
فإنك أنت خالق لأفعال العباد. بارك الله لنا ولكم في القرآن الحكيم في القرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا.